الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله في السر والعلن. وبعد، سنتحدث في هذه الخطبة حول موضوع أحكام الزكاة. إخوة الإيمان، إن الله تعالى أوجب على الأغنياء حقا في أموالهم للفقراء ليواسيهم بذلك، وجعل هذا ركنا من أركان الإسلام. فعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بني الإسلام على 5: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدًا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج بيت الله الحرام. وفي الحديث عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فأعلمهم أن الله افترض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم فترد على فقرائهم. فنصوص الكتاب والسنة دالة على ركنية الزكاة. قال تعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إخوة الإيمان، إن الله تعالى أوجب الزكاة في أصناف من المال. أولاً، في الخارج من الأرض، في الحبوب والثمار. قال تعالى: وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا. وثانياً، أوجب الله الزكاة في بهيمة الأنعام إذا كانت ترعى معظم الحول من نبات الأرض، وإذا كانت سائمة ترعى معظم الحول من نبات الأرض. وثالثاً، أوجب الله الزكاة في عروض التجارة. وعروض التجارة كل ما أعده المسلم من أنواع السلع المختلفة للبيع والشراء، فأوجب الله الزكاة فيها. فكلما أعددناه للتجارة نقومها عند رأس كل سنة هجرية، نقومها عندما نريد أن نخرج الزكاة، ويعتبر القيمة الحالية هو الأساس لإخراج الزكاة. فلو اشترينا قطعة أرض للتكسب ب100,000 ومضى عليها الحول، وبعد سنة كاملة أصبحت قيمتها 500,000، فنقول الزكاة في 500,000، فنخرج ربع عشر قيمتها، ففي كل 100,000 2,500. إخوة الإيمان،
وأوجب الله الزكاة في الذهب والفضة. الذهب والفضة والرصيد في البنوك والأوراق النقدية التي أخذت حكم الذهب والفضة في التعامل والبيع والشراء، فكل هذا يزكى فيها. ونصاب الذهب في الإسلام 20 مثقالا، ما يساوي 85 غراما، ونصاب الفضة 595 غراما من الفضة، أو ما يعادل قيمتها من الأوراق النقدية، فنخرج ربع عشر قيمتها. هذا هو التفصيل في الذهب والفضة وفي أصناف من المال. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان، والمسكن الذي يسكنه المسلم والسيارات التي يركبها لا زكاة فيها، لأن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: ليس على المسلم في عبده ولا فرسه صدقة. وإخوة الإيمان، وأما من يستحق الزكاة فقد ذكر الله تعالى: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. فهذه الزكاة أمانة عندك، فأوصلها إلى من يستحقها. قال تعالى: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. فإذا رأيت الفقير والمسكين ومن لا يجد ما يحتاج إليه ولا يوجد عنده راتب معين، فكل هؤلاء يعطون من الزكاة. وأما إذا رأيت فيه آثار القوة والنشاط وآثار الغنى فتنصح لعدم أخذها، لأن النبي صلى الله عليه وسلم جاءه رجلان يسألان صدقة، فقلب فيهما النظر وقال: إن شئتما أعطيتكما، ولا حق فيها لغني ولا لقوي مكتسب. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فأشغله بنفسه، واجعل كيده في نحره يا قوي يا عزيز. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفق جميع ولاة أمور المسلمين لتحكيم شرعك وللعمل بسنة نبيك. اللهم وفق ولي أمرنا لما تحب وترضى، وخذ بناصيته للبر والتقوى، وهيئ له البطانة الصالحة. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم داوي جرحاهم، اللهم فك أسراهم. اللهم عليك بالأعداء اليهود الغاصبين المحتلين، فإنهم لا يعجزونك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وسائر أعمالنا. اللهم أعتق رقابنا من النار. اللهم أعتق رقابنا من النار. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم اقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم، وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم،
واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على حبيبك محمد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحابة نبيك أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.